فهمتوا؟ جبت لكم الكواليس يا بي، كواليس يا باشا. ويلي ويلي مفرقعين. تصينطو تصينطو، كملوا الفيديو، تصينطو يا اختي. شوفوا زين المحارم كاينه، وانا كنقول لسميره خاصك تدلي بالشهادة ديالك وخاصك تعيطي. ها هي دابا العاقه قالت لها لا، كان خصك تمشي. قالت لك انا نعكز ما نخلصش الويفي، الا تقطع لي الويفي نعكز نمشي نخلص، ولكن المحكمة ما كنعكزش عليها. هي بغات تغرق باها، هي راه عارفه خالتها شافتهم، على ما لا هي نسات، على ما لا هي فيها الزهايمر، راه ماشي نسات وفيها الزهايمر، سمعتوني؟ راه هي تصنتوا، راه جايبه لكم الكواليس. قلت لكم غير كنهضروا على هذه النقطة هذه كنوضحوها، ضروري خصنا نوضحوها. دابا العاقه كتقول لها خاصك تشهدي، خاصك، وعبرات عليها الصراحة. ها شتي سميرة، شتي كون مشيتي دليتي بالشهادة ديالك، اشتي ها هي نطلق، ها هي نطلق. راه قلت لك هذيك واحد النبتة سيئه، هذيك راه ما تعقلش على امها، هذيك راه باغا تخدم باها، باقا باغا تخدم باها، باقا باغا تخدم بهذا الملف ديال زين المحارم، باقا ماشي من المصلحة ديالها ان الملف يتسد. سمعتوا اخواني اخواتي؟ راه قلت لكم هذيك هي غتفضح باها. وشوفوا شي الملف ديال زين المحارم عمره ما غيتسد، عمره ما غيتسد. عقلوا على كلامي، غتشوه باها هذيك، وعقلوا على كلامي وقولوا قالتها مولات الماسك. بابيني بابيني. ندوزو للكواليس. افين هي المفاجاة؟ انت ديما كديري هك، انا موجده لكم مفاجاة، واحد المفاجاة، وكتنسي عباد الله وكتغبري، ها كينساو عاودي كتخرجي لهم عاوتاني كتلعبي على العنوان مفاجاة، عاوتاني كتنسيهم وكتغبري. ها انا كنرد، انا فيا النعاس، انا كندير، انا كنعس، انا كنحلم. انت جالسة كتسناي النوبة ديالك في الكوميسارية وجاك النعاس، ودخلتي في النوم العميق لدرجة انك حلمتي، يا بردة القلب يا بردة النفس، باش تعرفوها باردة القلب باردة النفس، باردة باردة. قالت لي يا خالتي عندك طبيب نفساني قوي. والله الا عندك، عرفتي ما عندكش النفس، نفسك ميته بحال باك، وخا القيامة تنوض بحال باك، ما كيهمكش. اهم حاجة يدخل لك الفلوس، اهم حاجة 100 تشكا 100 تشكا 100 تشكا 100 تشكا. سمعوا دابا الكواليس، بقيقوا بقيقوا اخواني اخواتي. جالسة دابا العراضات، الدجاج الحامض، سمعتوا، والعراضات وداك الشيء، لان يا ترى العقيبه من جلفه القزيمه باغا تبزبز، راه بدات البزبوز ديالها، بدات. مي لحت الفيديو على يوفس بان يوفس راه غادي يخرج وغتزوجوا، لان دابا هي كتشوف ايه ما شاء الله دارت العرس وفهمتوا التحضيرات وهادي وهادي وهادي، فالسيده يعني باغا حتى هي دير التحضيرات كتنقل. اي هو دابا كيوجدوا ها البيت ديال مولاي السلطان، ها هادي هادي. اذا شنيتيكا غتبزبز، غادي غتطلق البزبوز ديالها ملي غيخرج يوفس، هادوك الاجواء وهادي غتبزباز هي. فالبقى خاصها تبقى لاصقه ليها في قزيبتها، خاصها تستافد حتى هي من داك البزبوز ديال يا ترى العقيبه. علاش هي دابا كتعاملوا معاهم مزيان؟ وسمعوني دابا كواليس تجيبها لكم، سمعتوني؟ جالسة كتبزبز معاها وكدير معاها زوين وكدير مع العاقه، مع انهم راه سوسوها، عارفينها، مسمينها اللفعه، مسمينها اخواني اخواتي اللفعه، فهمتوني؟ راه حتى ال partage هي تحت المشاهدة كيبارطاجيوها بعضياتهم، دابا العاقه كتبارطاجي جداها ميمه مجرفطه القزيبه يا ترى العقيبه، وكتبارطاجي اختو كي بانت لينا خير هكاك هي ديما. قالت لك ديما انا افتخر بوطحيشه بديتوتي البيتوتي افتخر. عطاتك 100 درهم ديال الطياب السريع، عطاتك 100 درهم. المهم دابا كدير مع اخواني اخواتي زوين، وكتحاول انها بحال كتبغي تكسب العاقه، ولكن العاقه صافي كتكرهاتها. العاقه تقول في الكواليس انها كرهات نوبنا المصايبنا حامضه المصاص، قالت كرهتها وعاقوا بها وعرفوها حريميه. ودابا هي كتبلحس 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 كتبلحس، فهمتوا؟ لان سمعوني، واي كلمة قلتها لكم عقلوا عليها، كتبلحس عليها. علاش؟ لانها عرفات بان العاقه. ما بقاش كيهمها باها، وما بقاش كتخاف، وباغا تواجه وباغا تخدم بهم كاملين وتطلع هي الضحية. دابا راه كاين اللي كتلعب على العناوين، كتنفي داكشي، ما كاينش ما كاينش ما كاينش ما كاينش. في الاخر غادي لكم وانا عييت ما نخبي وعييت ما نستر وانتم عارفين، ومجتمع لا يرحم، وانا فعلا ضحية ديالو وضحية ماما، وتبقى تبكي وتخنن لكم وانا ما كنت ما عارفاش واش نتوما غتعاتبوني، وانا عندي 13 منين كبرت كنخاف ان من المجتمع ومن نظرات المجتمع. غتعطيكم شي، فهمتوني، غتخليكم ساكتين، غتشوفوا حتى تعياو وترمشوا. هادشي راه باغا تلعب بيه. انا كنقول لكم راه هادشي ماشي تحليل، ملي كيكون تحليل راه كنقول تحليل، ومنين كيكون اخبار جايباهم راه اخبار جايباهم، فهمتوا؟ السيدة راه بدات كتلمح لجوهير، راه نوضاتها هي وجوهير، وجوهير صافي كان غيزيد في حاله، قال لها ما عندي ما ندير لا بفلوسك لا بتا شي حاجة، صافي طلعتي ليا في النك ديالي، فهمتوا؟ داك التبرهيش ديالها، وأرا نشوف التليفون، والسيد عنده صاحبته، السيد عنده صاحبته، السيدة تعاني معاه. هادو راه كنقول لكم كواليس، السيدة كتعاني معاه، السيد عنده صاحبته كيحماق عليها وكيموت عليها، فهمتوا؟ وهي ما كيبغيهاش، صافي ما كيبغيهاش. وهادشي راه سمعته هي بودنيها من فمه، مكالمة سمعت بوديناتها، ومع ذلك ما بغاش تطيق. شغل هذاك اش غيدير ليها هو؟ اش غيدير ليها؟ سمعتو السيد عنده صاحبته، فالسيده دابا كتبقى تجرب العاطفة، انا با دار ليا، وانا با ما باقي ما كاينش ديك القضية ديال زين المحارم، ولكن قالت لك ما كضربوش النفس عليا، وكنت كيخليني وكنمشي نخدم، وجبدات لي القضية ديال المكناس اللي كان كيصيفطها تمشي تنقش للناس، وانا وهادي وهادي وهادي، فهمتو؟ كتبغي معاه شوية هبيل، بحال كتبدا عاوتاني هي شاده دابا جاره بهذا الشيء، جاره غير بهذا الشيء، فهمتو؟ الروينه روينه روينه، قلت لكم وقعت بينه وبينه الروينه، سمعتو؟ والبقاء حاسه وصلاتها الهضرة ان علاش خيتي دابا كتانسيستي على خالتك، تقول لها شهدي شهدي، باغا هي تفجر هاد القضية، ولكن ماشي عن طريقها، ما بغاتش هي غيقولوا لها يا المسخوطه درتي لامك وفعلتي لامك وباك عاوتاني وهادي وهادي، ما بغاتش هي، فهمتوني؟ باغا القضية تفجر ماشي من عندها هي، غتطلع بطلة، طلع تبقى تبكي تقول لكم انا وشوهوني وعيت ما نخبي ونظرت المجتمع وانتم عارفين وحنا والمغرب مجتمع لا يرحم، فهمتوني؟ البقاء وصلاتها الاخبار، رجعات هي كتخاف منها، رجعات هي لان البقاء عندها المشاركة، وهذا الشيء راه بالدليل والتهديد والابتزاز في هاد l'affaire ديال زينة المحارم. وخدات ميمي، الا رجعتوا للفيديوهات القدام غتلقاو العقه انها كانت كترعد منها، كتقول لها موتي تموت، لدرجة واحد النهار دفعاتها ضرباتها بيديها في الطوموبيل، mais تشد المفرقع ضرباتها، قالت الوحدة اللي قدام قالت لها تلقي ال live، وتقول لها سكتي سكتي انا طالقه ال live، وهي ضربه واحد الضربة والاخرى هي تخاف منها. شوفوا غير الوجه، هادشي كلشي عندي في الانستغرام، كانت كتموت منها. دابا لا، دابا راه هزيت وحده وحطيت وحده، فهمتوا؟ السيدة راه تبدلات، جربت الحب في جهة اخرى، جربت البانداغاني في جهة اخرى. علاش هي كتانسيستي؟ ماشي وحده غتبوس يديها والشوده، وراه هادشي اللي ما فاهماش حتى سميرة. سميرة دابا اش كتقول؟ سميرة قالت خيتي هادي ما فهمتهاش، هاد خيتي انا c'est grâce à moi با خدا البراءة، يعني normalement ما خاصهاش تجبدني، normalement خاصها تشكرني، normalement خاصها تبوس يديها وشي ودار، على ان القضية يعني صافي سالات وجات غير على هادشي وبا خدا البراءة، خاص تحمد الله وتشكر وغتكمش. هي لا، هي ما باغاش تكمش، هي باغا الشوهه، بالعربية تعرت، باغا تنتقم، باغا تنتقم. انتقمت من الام، دابا جا الدور ديال الاب. انا دابا معلومات وصلوني من ماشي مصادر جد جد موثوقة، انها قالت لك كرهت باها، وهادشي اللي عقلتو كنت كنقول لكم انا شحال هادي، كنقول لكم راه ما حدا غتكبر وغتبدا توعى وغتبدا تعرف بان باها حريمي وباها ولد الحرام مقطر. يدوخ عليها ملي تكون باقا صغيره، ولكن ملي غتكبر، حيت هو دار ليها فورماطاها، دار ليها غسيل الدماغ، قال لها بان انا وياك طحنا في هذا الغلط راه بسبب امك، لان امك ما كانش كتهتم بيا، وهي راه هادشي راه قالته، راه قالتها، قالت لك انا با كان كيتشكى ليا، كيقول لي انا امك ما كانش كتهتم بيا وبسبب امك حنا وقعنا في الغلط و. ولكن هادشي تقدر تقول ليها وتضحك عليها، هي صغيرة، ولكن مع الايام هذاك فيلم غيبقى يدوز قدامها فيلم، وغتعرف شنو هو الاب وما معنى الاب، والغريزه اللي قلتي لها انت ديك غريزة ما كنقدروش نتحكموا فيها، غتعرف ما معنى الغريزة وامتى كتحرك الغريزة وامتى كتجمد بوها هذيك الغريزة. مع هي كتكبر وهي كتنضج وهي كتعرف وهي كتكره باها، سمعتوا؟ وهي كتكره باها. وهذا الشيء انا قلت لكم قبل ما تفجر هذه القضية زنا المحارم. هذه المرة هذه انا قلتها لكم، قلت لكم راه السيدة معوله، السيدة راه دارت على باها وتقلبات على باها. خليوني ماك بابا مسكين قرب يخرج قرب، هادي راه راه فيديوهات، راه الواقع راه لا علاقة ليه مع المواقع، راه المواقع شيء وارض الواقع شيء اخر، غير باش تعرفوا. يعني وجدوا راسكم، وجدوا راسكم للقادم، لان القادم قنابل، القادم الدراما، الدراما. شنو هي الدراما؟ الدراما انا ال buzz اللي غدير هاد البراهوشه هادي باقي ما دارتو حتى وحده في اليوتيوب. فين غيبان ال buzz ديال البيوطي وال buzz ديال بودرجول وال buzz ديال هادو كاملين اللي دازو، فين غيبان مع ال buzz اللي غدير هاد البرهوشه هادي؟ هاد البرهوشه راه غتحطم الرقم القياسي، هادي راه باقي غدير لاباس على ظهر باها، داكشي كلشي اللي خداه ليها. دابا تشوفوا، عقلوا على كلامي، عقلوا على كلامي اخواني اخواتي، سمعتوني؟ ها هي راه بدات. اشنو قالت البودنجول لسميره؟ عجبتني هاد الكلمة ديال بودنجول، الدنجال زوين. يعني اشنو قالت هي؟ شنو قالت لسميره؟ شنو قالت ليها؟ قالت ليها خاصك تكمليه في الشهادة ديالك على شي وحده. وشوفوا كنقول لكم زينة المحارم كاينه، وهي راه عارفه بان سميرة شافتهم، وعارفه بان سميرة ما شهدتش الزور، ومع ذلك كتقول لها سيري شهدي، ديري شهدي، كملي. يولا كملات سميرة ما طلعيش تبكي، سمعتي؟ وتمثلي، حيت غطلعي تبكي غدا غتمثلي ماشي من قلبك، وغتلعبي نتيا الدور وانا وشوني وداروا ليا، راه انت اللي فجرتي القضية للمرة الثانية، للمرة الثانية. النهار الاول قلنا لك انت اللي فجرتيها، ضحكتي على الناس. الناس كاينين الناس بزاف ما كانوش متبعين l'affaire من الاول، كيسحابوا سعاد اللي فجراتها، ولكن دابا راه الناس كلهم حاضرين اللي متبعين هذه القضية هذه، حاضرين على انك انت اللي فجرتي دابا هذه القضية ديال زينة المحارم. وسميره راه ماشي مراة الا ما مشاتش كملات في الشهادة ديالها، راه ماشي مراة، ماشي مراة. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ خاصها هي بعدا تصفي مع الله وتمشي تكمل الشهادة ديالها وتبقى بالضمير ديالها مرتاح. طلعي بكي، طلعي ندبي، طلعي مثلي، طلعي هادي، طلعي هادي، طلعي هادي، طلعي هادي. السيدة مشات كملات الشهادة ديالها. راه صاحبه الشأن اللي هي امك، اللي هي سعاد، اللي خسرت نك ديال الفلوس، وراه اختها عارفه شحال خسرت ديال الفلوس، نك ديال الفلوس حطاتو، وباك خدا البراءة بسببها هي وسبب سميرة ومجده، ومع ذلك ما طلعتش ضربات فيها، كمداتها في قلبها وبكات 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 وجدبات وما طلعاتش. قالت درتي ليا وفعلتي ليا، راه امك وبغات دير ال buzz على ظهر بودنجول، راه غديرو تاكلها وغتغلبها، لان السيدة خسرت فلوس صحاح وما دارتهاش، وانتي اللي ربحتي القضية، طالعه دايرة بها الشكاية. علاش؟ لا خاصك تكملي. ايوا فهمت السطا. علاش ملي قلت لكم انا بان راه جاتني اخبار ان البرهوشه راه باغا تدور على باها؟ صافي السيدة باغا تدور على با، حيت كون كانت ما باغاش تدور على با وكون كان باها نيت عسيت عليها، ها وباقي، حيت هو راه ما شوفي راه المفرقع راه حالته يرثى لها، المفرقع حالته يرثى لها. كيقول لهم هاد القضية ما بقيتش بغيت نسمعها ديال زين. علاش؟ حيت عارف راه نهار اللي تحكم البراءة راه جلس على ركابيه خواو بيه من يسمع البراءة في المحكمة، ركابيه خواو بيه وطاح على ركابيه وباس يديه، بقى كيبوس في يديه، تلف انه كان مخلوع. علاش؟ حيت داير، علاش؟ حيت قال لك ما ديرش ما تخافش. السيد عارف راسو داير، وكان خايف مقابل غير الباب كتشوف واش غيدخلوا الشهود من الباب، حيت عارف راسو الا مشاو دخلوا الشهود، عارف راسو بان سميرة شافتو وبان ماجدة شافت هي الوعاوي. ماجدة داكشي اللي شافتو اللي سمعاتو كثار من سميرة. سمعتوا اخواني اخواتي؟ سمعتوني؟ هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقة. ما باغيهاش تجبد، ولكن هي باعتو، هي باعت باها. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذه هي الحقيقة وهذا هو الواقع. غوجدوا راسكم، وجدوا، جاية الدراما وجاية القنابل، جاي الدراما وجاي القنابل. حيت هي كون بغات تجمع هذا الملف ما غتجبدش خالتها، صافي الملف سالا، خدا البراءة غتكمش. كون كانت شي وحده عندها العراض اللي تحشم عليه غتكمش، غتقول الحمد لله اللي جات على هكذا وصافي، وتحاول انها ما تبقاش تجبد هذا الموضوع باش تنسي الناس، تنسي. لا، هي كتفكر الناس، هي كتفكر الناس. ضربني وبكا وسبقني وشكا، راه قالتها ليها خالتها، كتضربني وبكا وسبقني وشكا. هي دايرة قد راسها، يزلق فيها train وطيح فيها طيارة، ومع ذلك كتعنتت وكتبجح وكتطلع وكتمسح السما بليك وتقول طارت معزة. يعني كذبات الكذبة وطيقاتها، باغا تفضح باها، هي مرحبا مرحبا، فضحيه فضحيه المنفوخه يا بنت المنفوخ، تا هو راه يستاهل. حتى هذاك راه ماشي اب، حيت الاب اللي يحيد السروال لبنته ويغتصبها. علاش خالتك كتقول لك انت ضحية؟ حيت داكشي وقع لك عندك 13 عام، 13 عام لا حول لك ولا قوة، 13 عام راكي باقا صغيرة، باقا طفله. علاش كتقول لك ضحية؟ سمعتي ولا ما سمعتيش؟ هذاك باك هذاك يستاهل الاعدام، حيت باك هذاك واخا هذاك البندقاني قال لك الغريزة واخا تنوض ماشي غير غريزة، واخا يشدبوه يقطعو وما يخليه وما يقيسكش. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بنتي هذه ماشي نتوما داكشي يمشي شكلين يومي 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 وتحبيت ورجع داكشي الحب والغرام ورجع داكشي فات الغريزة لداك الجيه والغيرة، وكنتي باغا تاكلي سعاد غير بعينيك وداكشي كلشي راه موثق في الفيديوهات القدام ومشيتو بعيد يا حبيباتي. هاي.